السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا اموركم بخير وعلى خير. ان شاء الله اليوم اول خريجه عندي في القناه ديالي، نديكم معايا ان شاء الله. باغا خرجت وليداتي، باغا نمشي لواحد الواد كيبعد من المنزل ديالي تقريبا مشي 20 دقيقه ديال الطريق، ما بعيدش بزاف، قريب. مهم 20 دقيقه راه ماشي شي حاجه كتيره بالنسبه الانسان اللي بغى يفوت شويه يبدل الجو مع وليداتو. وتبارك الله دابا راه عندنا الحال سخون، يعني ما في أباس الإنسان مرة بيخرج يخرج وليداتو، ولو تكون يعني ماشي بالضرورة أن الإنسان خاص ضروري تكون طوموبيل عاد يخرج، تكون بلايصة قريبة لك تما تخرجي وليداتك تحكي معاهم نشطي معاهم. صراحة البنات راه التقرب من الأطفال تيعطي واحد الطاقة إيجابية. ثقوا بيا البنات اللي كيترافق مع وليداتو كيدوز معاهم نهير وكيعطيهم وقتهم وكيشد ليهم الخاطر. ثقوا بيا البنات، تولي عندك انت براسك واحد الطاقه ايجابيه بزاف. يعني في اقرب بلاصه تكون حداكم سيروا مجموعين، خرجي وليداتك ولو تكون ظروفكم ما مسامحاش انك تمشي بلاصه بعيده، انك يعني ما فيها باس تكون غير تما قريبه. ومهم الاهم هو تحضري مع وليداتك وتخرجي معاهم وتبدلي معاهم الجو. ثقوا بيا البنات تاخذوا من الوليدات طاقه ايجابيه والله العظيم. ايوا نتمنى يا ربي هذا الفيديو ان شاء الله نكون فوجت معاكم شويه وفوجت عليكم شويه. هنا البنات وصلنا، شفتوا تبارك الله على طبيعه غزاله، والجو هنا بارد يعني ما كاينش داك الصهد بزاف، غزال الجو زوين. شوفوا تبارك الله، عرفتي راه الباركينغ عامر، طوموبيله مورا طوموبيل ما تلقيش حتى فين تحطي. مشيت لواحد البلايصه ولقينا بلايصه للطوموبيل. Nam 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 nam. Bello raga, bellissima l'acqua. Saluta! شوفوا البنات شحال زوين الواد. الفوق راه كاين شوايه وكاين طابله وهذا، ولكن انا هبطت لتحت لقيت شي ولادي باغيين يعوموا. كاينين الدروج كتهبطي ما تما وكتجي راه البلايصه فين حطيت راه على ود ولادي باش يعوموا. حقيقه الا بغيتي تجلسي الفوق زوين، ولكن خاصك ضروري تحضي وليداتك. غزال عامر تبارك الله حتى الفوق ناعم. اسمع. يحيى شوفوا الواد شحال عامر، غزال يوسفون. هاي شويتنا.
هي البنات قهيوتي كطيب، نشرب قهوه كتجي بنينه. عرفتي القهوه شحال كتجي بنينه مع الفاخر، كتجي بنينه تبارك الله. القهوه ديالي ها هي طابت. القص ضروري. تقشاوشي بدا كيتحرك شويه بريد. يا البنات هذا هو الفوق اللي قلت لكم. بعد ما سالى وليداتي العومان وطلعنا الفوق باش نمشيو في حالاتنا. هذا هو الفوق ديالو، راه الفوق حتى هو يعني كبير وفيه الطوابل كراسه، فيه الشوايه تما هذيك البلايصه كاين البار اللي بغى ياخذ قهوه بياخذ البريوش شي حاجه للوليدات، كلشي تبارك الله دايرينو. كاين الطواليت، كاين فضاء زوين في حقيقه وكل شيء ونقي تبارك الله. ايوا البنات هذا هو الفيديو ديالي، ونتمنى يكون الاعجاب ديالكم.